صباح النور، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى هاد الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. اليوم البنات غادي نجمع غير بيت الدراري وغادي نخرج باش نمشي نتقدى. غنديكم معايا البنات اليوم الميركاتو باش نشوفوا اشنو كاين في l'oferta ديال الحوت، حقاش هاد الايام كلها كاينه فيها l'oferta حتى يمكن 1 ولا 3 في شهر 4 غادي تبقى l'oferta ديال الحوت. المهم غادي نجمع بالزربه لبيت الدراري وغادي نلبس حوايجي وغادي نديكم معايا. صافي انا جيت البنات غادي ناخذ داكشي اللي قسم الله اللي بان ليا فيه ال plan اليوم. كاينه البنات oferta حتى في اوراطا البنات ديال الا بغيتي تدخلوها الفران راه كانت دايرة 17 اورو، دابا البنات دايرين ليها غير كانت 17 اورو 90، دابا راه دايرين ليها غير 13 اورو الكيلو. صافي المهم البنات غادي ناخذ داكشي اللي خاصني اليوم، كناخذ غير القياس وغادي نمشي للدار باش نصوب الفطور. كيف ما شفتوا هنايا البنات انا جيت اول حاجة درتها هي غسلت داك الحوت وخديت دوك الريوسه نقيتهم ديال les crevettes وصوبت بهم الشوربة ديال اللي باش غنروي هاد الصوبه. كان عندي déjà البنات البروكولي مسلوق، قطعت معاه بطيطه بصيله شوية الربيع شوية الكرافس وشوية العدس الاحمر ورميت كل شيء صافي ورويته بداك الماء الحوت اللي صاوبت صافي، وخليت عليها العافية مهيله بين ما طاب داكشي على خاطرو. صافي من بعد غادي نمشي نوجد دابا الطويجين ديالي ديال الكروفيت، غنديرو خفيف حتى هو. كنت déjà عندي الربيع مقطع البنات، غادي نحك غير واحد 3 الريوسه صغيورين ديال الثومه وغادي نحك مطيشه، ما كنكثرش مطيشه بزاف باش ما يجيش ثقيل بصراحة، مطيشه كتقل فاش كتكثريها في الطاجين. صافي حكيت يمكن غير شي 4 مطيشات صغيورين تما. صافي عصرت البنات الحامض، كانت عندي حامضه ونص عصرتها كاملة صافي. و déjà دايرة شوية ديال الحامض مصيه غير شوية مع داك الشرموله صافي. وغادي ندير البنات العطريه كاملة اللي عندي تما، وغادي ندير نص كاس ديال زيت الزيتون صافي. وغادي نخلط ديك الشرموله و direct غادي نكبها على الطاجين صافي، وغادي نرميه باش يطيب. كانت déjà الصوبه هنايا كملات الطياب ديالها. une fois غادي نكمل انا الطاجين ديالي غادي نردو باش يطيب. هاد الطاجين راه طاب تقريبا ما شدش ليا الوقت بزاف، حقاش البنات ال crevettes déjà انا خديت هذاك اللي déjà فيه نص طيبة، وهذوك اللي زوقت بهم البنات من الفوق راه ما تيشدوش الطياب اصلا، تيبغيو غير تصهدوا واحد شوية باش كيبقى فيهم داك le goût ديالهم. صافي انا درت الطاجين باش يطيب. هنا زدت باش نطحن الصوبه، زدت فيها واحد شوية ديال السوريمي باش نعطي داك النكهة شوية ديال الحوت. صافي درت معاها 3 الفريميجات وغادي نطحن كلشي ونوريكم كيفاش كتجي خفيفة وزوينه. صافي ها هي الصوبه جات زوينة وخفيفة. صافي هنا البنات الطويجين كان déjà طاب. صافي ما بقى ليش كاع بزاف ديال الحوايج خاصني نصوبهم، بقى لي غير العصير خاصني نعصرو. صافي غادي نمشي دابا البنات باش نجمع داكشي اللي نجمع غير شوية الكوزينة باش مورا الفطور ما تكونش عندي الروينه بزاف، ونمشي نوجد الطبيله ديالي. صافي كان هذا هو الفيديو. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، نتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. اللي ما مشتركاش البنات دير اشتراك، فضلا وليس امرا، واللي عجبها الفيديو تخلي واحد j'aime وتخلي واحد commentaire زوين اللي كيشجعني. صافي نتمنى البنات يدوز عندكم تنتوما نهار زوين، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو الجاي. تهلاو فراسكم بزاف بزاف، يلا بسلامه عليكم.